وين صرت؟ اخابر عليك تليفونك مغلق، اجيك للبيت يقولوا لي نايم. ايش بيك؟ خلاص بعد طيبة صارت ماضي، لا تجيب لي طاريها ابد، افتهمت؟ ايش صار؟ ايش قلت لك؟ هيثم، طيبة كذبت علي. لك ما مصدق والله. تخيل حتى طيبة طلعت تكذب. هسه ايش صار؟ شنو كذبت؟ احكي. طيبة مو بنت خالة ساره ولا عايشه وياها. لعد طيبة بنت الحارس، وام الخبز هاي تصير امها. هاي المرة اللي كانت قاعدة ويا ريتا ام طيبة؟ ايه، وريتا رادت تعرف الحقيقة حتى ما تخليني عايش بهذا الوهم وبهاي الكذبة. شوف، طيبة سوت هيك لان تحبك، اني متاكد. لو تحبني ما تكذب، انت تعرف اني بكل شيء اسامح الا بالكذب هيثم.